بعد الجهاد يا احمد حقيقة بأن العناية اوعى الحرمية تسبق الإيجاد في عالم الأرواح في عالم الأرواح أنا كنت مبايعا أنا كنت مبايعا الفضل نزه الفضل نزه ايوه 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 نعم لوجه الله ومن قبل روحي كان جمعي قائما وبه عرفت طريقتي وعبادي ومن قبل روحي يا روحي أنا كان جمعي قائما وبه عرفت طريقتي وعمادي ومن بطن ومن بطن أمي أنا قد ولدت متيما من بطن أمي أنا قد ولدت متيما يا سيدنا النبي حضرة النبي يا سيدنا النبي حضرة النبي نظرة والنبي استرها نظرة لك للنبي يا ولا نظرة لك للنبي يا حضرة النبي أنا بيت النبي أنا بيت النبي يا أبا العالمين يا اشرف سبحان الحق يا أبا العينين يا سيدي ابراهيم يا أبا الربيع يا بدوي يا بدوي يا بدوي يا بدوي يا شيخ العرب يا بدوي ومن بطن أمي أنا قد ولدت متيما أسعى إلى قدري أسعى إلى قدري قدري ويوم ميعاد وحين التقاي أنا والحبيب تناصر عني الغيوب وصرت في إشهادي أو عرفت إخواني وصرت بركبهم فهم السبيل لكعبة القصة حاج ابو ادهم وادهم ربنا يبارك فيه ابو حبيبه حاج حسين مالح التحوري وبيت التحوري وبيت باطة الأحمدي عم الشيخ سيد باطة وأولاده وفي عمرو ومحمد وعبد الكريم والفتحة إلى روح عم الشيخ مصلح باطة إن ربنا يرحمه رحمة واسعة ويطرح البركة في أولاده والفتحة
ابو حبيب اخويا الحاج حسين دلع اللي بيصب على سيدنا النبي، واخويا الحاج احمد عبد الغني الجاري ومحمد صبوا على سيدنا النبي عودا، اخويا الحاج سيد حسين تحية طيبة، الحاج محمد مختار ابو عمر ربنا يخليهوله، برمضان معلم فتحي حسين درويش، ابو حسن صباح المعلم حسين السيسي، وختامهم احمد بعد عيني يا ابو حرب عيني. ايوه يا شيخ، امانه يا زمن، امانه يا زمن، استرني ما تفتحليش. يابا امانه يا زمن، استرني ما تفتحليش من المفاريح. يا بابا يا عز بابا، يابا يابا، امانه يا زمن وبراحتك يا شيخ، ربنا يشفيك يا شيخ. يا رب يا رب. حق مصطفى العرابي، حق فتحي العرابي، حاج سمير كبريت والسادة الرفاعية ابو عرب العايدة اللي بيصبحوا على سيدنا النبي وحب سيدنا النبي، الحاج اشرف سالم ربنا يسلك طريقه وكل سوينا اهل النبي صبحوا على سيدنا النبي عوده. بصري بيقول لك الحنيه شعور احساس مش كلام اتقال وخلاص، تهديزي تهديزي بصري والحقوا الدنيا كلها. يا عوض الله كل اللي يجي منك حلو، من حب فيك اشتعتلك واتدلع بس يلا يا ابن المرة، من حب فيك اشتعتلك ومن روحي فيك انا بدلك، وكل حرف بدونه يطلع بسرك، ربنا يشفيك يا عم. الحاج محمود قد الله، حاج اشرف سمحان، حاج مصطفى العياني، الحاج محمد ابو جندي، اخويا الحاج عيد ابو جمعه اللي فرح منه ان شاء الله الليله الجايه يا عم الجميع. يا الله عم الشيخ كرم وعم الشيخ مسلم والخدامين بتاع عم الشيخ مسلم بيصبح على سيدنا النبي، عم الحاج سيد العوبي واولاده، وعم الحاج سيد ريح بيصبحوا على سيدنا النبي وحب سيدنا النبي. يا عوض الله علينا في الشقانا والتعب. حسن سكينة والحب الخصوص عم باسم، علشان اللي حبيناه انت غلباوي، انا قلت لك خلاص هقول عايز بترابيا الحاج محمد ابو السلام ربنا يشفيه يا رب. صب على الحاج سيد بغدادي، صب على اخويا عصام زايد وفين والفتحة على عم الشيخ سيد صابر واخواته وحبايبه، اخويا الشيخ سعيد، حاج اشرف الجركاوي، حاج عمرو الرومي،
الاستاذ رافت حجاب وسيدي احمد حجاب الست واحباب الست هنا على عمال الصعيد ورا. الفتى الحاضر في النبي مولانا سيدنا الحسن مولانا سيدنا الحسين سيدي احمد الرفاعي وسيدي احمد البدوي وباشا الاماره سيدي علي البيومي. الدعوه عامه للجميع 27/9 عند اخويا احمد الصيني في الشونه. سيدي احمد البدوي ومحاسيبه اخويا محمود الاباني واخويا عمرو واخويا عبد الكريم وسيدي عبد الكريم باطا وخدامينه واخويا محمد سيد باطا. الفاتحه البيت الريحي حاج سيد الريحي واخويا تاخو الريحي وحبايبه وسلايا سيدنا الحسين حاج ابو ابراهيم وعم الشيخ مصلح وعم العسكري وعم الشخارة وحبايبه اللي بيصبحوا على باب النبي وعم الشيخ عيد عبد الدايم الشيخ عيد عبد الدايم والمجلس الصوفي اخويا ابراهيم الشيمي ربنا يرزقه بالرزق الصالح معلم سيد شعب رحمه خنكه وعمد خنكه يا عوض الله يا عوض الله علينا يا ابو دنيا في شانا وتعبنا علشان اللي حبناه لا فعلى غيرنا وتعبنا يا ما جرينا وراه في وسط كروب وتعبنا منه لله باي. الناس قالوا لي يا عاشق سيب وترتاح الناس قالوا لي يا عاشق حاج ابراهيم الشيمي اللي حضر ونورنا ابو فهد حاج تامر الشيمي والحب من يوم هويته وقلبك اتملى أدرى عم الشيخ عبد الدايم وأولاده سيدي سعد الدين الجلاوي أنا نمت وصحيت لقيت نجع الحبايب وراها ما راحش أنا يا بدوي على الحلوين وتعبنا من حبني شف حبيته لا براعين ولا من حبني شف ابو رحمه من حبني شف لا انا حبيته براعين ولا فرشت له الرمش فرشت له الرمش قريتها وداريته في دراعيني ومن كرهني انا من قلبي كرهته والله من كرهني اوعى روحها انا من قلبي كرهته تحرم رؤيته على عيني على عيني حبيبي فعلك دهش حبيبي خلى عقلي حبيبي فعلك دهش جهان والحب خلى عقلي ولا اعصر لك التين اعصر لك التين تسقيني مرار الخل اعصر لك التين تسقيني مرار الخل ربك حكم بالعدل رمضان سيدك
سيدك حكم بالعدل بالعدل عمر ميزان ومختل عمر الميزان مختل سيدك حكم بالعدل بالعدل عمر ميزان ومختل السن بالسن لكن العين بالعين. الحاج سيد ابو رحمه، الحاج سيد التحوري، الحاج ابراهيم الشيمي، الحاج تامر الشيمي، اخويا الحاج طه السلكاوي والقشيش وعمر القشيش، عم الشيخ طه وعم الشيخ ناصف وعم الشيخ سعيد. صب على صاحب الفرح. باشمهندس احمد الصيني، حاج سلامه الصيني واولاده ربنا يبارك فيهم. الله يقويك يا حبيبي. مسترد سيدي عبد الحميد وعم ابو قاسم، حاج رمضان ابو الشحات واولاده. صباحوا على صاحب الفرح اولاد يا رب. ست ومحاسيب ست الكل، والحاج حمدي عاد ابو صبره محمود عاد فالاستاذ رافت حجاب. صباحوا على سيدنا النبي عوده والمعلم ابراهيم الشيمي ربنا يعود عليه. حاج سيد التحوري ابو رحمه، صباح الخير يا باشا. ايه يا باشا؟ الو انا البيت واللي يصلي على النبي يكسب. الو وشلها عيش. ايوه يا ماهر اللي يصلي على النبي يكسب لله وعلى الله. ست السيدة زينب، يما مولانا سيدنا الحسين، يما سيدي علي زين العابدين، يا ماما نفست العلم. يما الله على الله يا شيخ. يما الشيخ ادهم والست ام ادهم وابو ادهم وكل عائلات الجمل اللي صلى على النبي يكسب. المطريه الشيخ محمود الجمل، وان شاء الله 13/9 امام سيدي محمود الكردي. والمالك كمال الملية ابو الامير ندى يصب على سيدنا النبي. انا مالي ومال البشر، انا مالي ومال البشر، القلب ويا الله، القلب ويا الله. مالي ومال البشر، القلب ويا الله. في كل شدة اقصدك ما جيت في يوم انساه، في كل شدة اقصدك اما جيت في يوم انساه. مالي ومال البشر، القلب ويا الله. في كل شدة اقصدك حاج سيد خد، في كل شدة اقصدك اما جيت في يوم انساه، اما جيت في يوم انساه. ارسل محمد لنا، ارسل محمد لنا، والحق في يمينه، وخال حد سيد والحق في يمينه. خنكة ارسل خنكة محمد لنا، يصب على صاحب الفرح. محمد لنا، ارسل حبيبي لنا، ارسل محمد لنا، والحق في يمينه. قرآن كريم معجزة، قرآن كريم معجزة تعجز عدوينه. قرآن كريم معجزة تعجز عدوينه.
يا سعد عبد انشغل دايما بذكر الله، يا سعد عبد انشغل دايما بحب الله. بيسألوني مين حبيبك مين، يسألوني مين حبيبك مين، بيسألوني مين ابو الولاية مين حبيبك مين، يسألوني مين سيدي مصلح يا ابو سلامة، سيدي مصلح يا ابو سلامة، يا عمي يا عسكري يابا يا ابو الشمار، مدد يمه بدوية، مدد يمه بدوية، يابا يا ابو اسماعيل يا قائد الميادين، يا بابا مين زيك مين، يا بابا مين زيك مين، والله ولادك حلوين على بابك يا ابو مرسى والله منورين، ولاد ابويا ابو اسماعيل في الحضرة منورين زي العلم باينين، يا زين العابدين يا زين العابدين، يا سيدي علي يا منور حياتك، اشرف على الخيمة يا سيد حسن، عمي يا ابو مرسى اشرف شحاتة يا منور حياتك، اخويا حسن الجمعة، احنا اولاد الحرامي ولا حد زينا، يا عمي يا ابو مرسى يا منور حياتك، واحنا اولاد الحرامي ولا حد زينا، شيخ جابر يا مدني شيخ جابر يا مدني، شيخ جابر يا مدني محسوب على البدوي، عم الشيخ ابراهيم شيخ جابر يا مدني اللي يحيي كل احباب حضرة النبي اللي حضر منورين على البدوي من جميع البلاد وجميع الناطر الصوفية، يسألوني يا رب كل سنة وطيب، يسألوني مين اخويا الحاج عيد ابو جمعة ابو خيرة يسألوني مين اللي فرح بنته الليلة الجاية هم عارفين، تعالى بالعايدة يسألوني مين احباب من حبيبك مين، يسألوني مين من حبيبك مين، من حبيبك مين، من حبيبك مين، ما كلهم عارفين من حبيبك مين، وكلهم عارفين حق سيد من حبيبك مين، يابا يا ابو اسماعيل من حبيبك مين، يابا يا ابو اسماعيل من حبيبك مين، وكلهم عارفين من حبيبك مين، وكلهم عارفين، انا قلت حبيب النبي اللي حضن سيدنا النبي وباسوا في جميله، وباسوا في جميله، سيدنا الحسين الشهيد، سيدنا الحسين الشهيد اللي ضحى عشان دين، الحسين الشهيد اللي ضحى عشان دينه، يا هنا اللي والدينه، يا عمي يا رويحي يا هنا اللي والدينه، ده سيدنا الحسين، ده سيدنا الحسين، مدد يا جد الحسين، مدد يا جد الحسين،
لحضنوا باسوا الزين مدد يا ان شاء الله جد يوافق الحسين عرفات حضنوا باسوا المعتاد الزين سنوي عند اخوي الحاج احمد يا الناس جد الحسين ده عامل جميل يا احباب لحضنوا باسوا الزين لحضنوا باسوا الزين يجي واحد ويقول لك صم وصلي وزكي صم وصلي وزكي وانت تبقى يا روح تبقى زي حسين صم وصلي وزكي وانت تبقى يا روحي تبقى زي حسين صمت او صليت وكمان زكيت صمت او صليت وكمان زكيت هتجيب لك جد زي جد منين مدد يا جد الحسين مدد يا جد الحسين يا ابو زينهم يا ابو زينهم يا مولانا روح يا حوده روح ابو زينهم يا ابو زينهم يا ابو اللي فوق الحب ابو الولاية يا حب يا حرامي يا حرام يا حرامي يا حرام يا حرامي يا حرام هجيب لك الظابط يا حرامي يا حرامي يا حرام يا شيخ جابر يا مدن ده وعن الإدارة اوعى من الغرور لا ياخدك المأمور ابو جمعة اوعى من الغرور لا ياخدك المأمور اوعى يا واد تنغر اجلك ما فيكش مفر اوعى ما تنغر الاجل لا مقدر الاجل لا مقدر اوعى يا واد تنغر اجلك ما فيهش مفر اجلك ما فيهش مفر تصلوا يا جمهور الليلة كلها رضا زايد جمال وسرور زايد جمال وسرور يا عمي يا ابو مرسى يا ابو الشيخ عيد يا عمي يا ابو مرسى مكتوب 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 هلا اخويا عمرو اللي صار مكتوب شرقاوي يا حرام اخويا عمرو هولا شرقاوي يا حرام على سيدنا النبي سيدي ابراهيم شرقاوي يا حرامي محاسيب على ابو العينين عوده يا حرامي اخويا الحاج عادل التوسل والقوات يا ابو المسلحه زينب يا ابو زينب حي يا عم الحاج بعودة يا ابو زينب والقلب وعماد بعودة يا ابو زينب بعودة يا ابو زينب الرفاعي حبايبه بعودة يا ابو زينب يا شيخ الحرمية مكتوب مكتوب واللي صار مكتوب ده مكتوب مكتوب اللي صار مكتوب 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 واللي صار مكتوب وامشي حياتي يا عيني وامشيها بالمقلوب انا امشي حياتي يا عدل وامشيها بالمقلوب على بابك يا ابو مرسى اللي انكتب انكتب ومكتوب مكتوب يا ابو ايمن مكتوب يا اللي كواك الزمان اصبر على المكتوب يا اللي كواك الزمان اصبر على المكتوب يا اللي كواك الزمان اصبر على المكتوب اوعك تقول الامر اوعك تقول الامر
يقول عليك معيوب دار الإزعزاع الليلة عربية دار الإزعزاع سوزوكي دار الإزعزاع جنب الشيخ يروح الشيخ دار الإزعزاع الليلة عربية عن سوزوكي عريس مطلوب جنب الشيخ يشيلها عن عريس مطلوب طالب عروسة جميلة طالب صبية جميلة يكون في الحب الدوب يكون في الحب الدوب اسم العروسة نوال اسم العروسة نوال اسم العروسة نوال لما العريس محمود لما العريس محمود لما العريس محمود يا سيد الحسين السلام ربنا يشفيه سيدنا عليكم براعوني حق عربي السنان والحب استاذ رأفت حجاب والحب حق عيد ابو جمعه وان شاء الله الليله الجايه عند اخوان حق عيد ابو جمعه حق محمد الشرقاوي ابو زينب وام زينب يا رب عودك حق جمال ابو حشيش حق سامي السني الحرميه حق عواد واحمد عواد والقلق مدد يا عم يا ابو قاسم ابو الليف ابو الولايه بيت الطبيب فين الحاج ام عبد الله ربنا يرحمها ويبارك في اولادها بيت الطبيب فين يا سيدنا الحسين تعبونا العدا ما تجيش العمدة وبتباطل يا احمدي بيت الحاج ام احمد ربنا يطول في عمرها عم الشيخ مصلح باطل ربنا يرحمه بيت الطبيب فين يا زين العابدين تعبونا العيدة ما تجيش وبقى لي سنة حول على فراش المرض ما تجيش انا زعقت اوكي زعقت عين على العز والعزاز ما تجيش ده انا لما كواني الهوى تبرأوا مني انا لما ابتليت بالحب اتبرأوا مني صبحت بين اهلي لنا منهم ولا من ولما اراد ربنا ورفع البلاء عني هم يصلحوني قلت لهم كيف يا ناس ما تجيش السيادي يا أهل البيت الحاج محمود جد الله حاج مصطفى العرابي الامير عبد الرحمن حاج فتحي العرابي في عربيه سوزوكي واقفه قدام الشيخ تطلع اللي وراها عربيه سوزوكي السيادي يا أهل
البيت. عليكم عمار البيت يا اهله. حبكم فرض ام شيماء والحب. حبكم فرض نور عمده من الله في القرآن أنزله يكفيكم من عظيم القدر أنكم من لم يصلي عليكم لا صلاة له. سيادي أهل البيت، سيادي أهل البيت، أهل بيت النبي عز لا يزول، عز لا يزول، وفضل لا تحيط به العقول، وفضل لا تحيط به العقول. كفاكم يا بني الزهراء فخرا إذا ما قيل جدكم الرسول. أبوكم فارس هيجعني، وأمكم المطهرة البتول. بكم في المجد قد وضح السبيل، وفيكم يحتمي جار النزيل. ايوه بكم في المجد قد وضح السبيل، وفيكم يحتمي جار النزيل. فمنهم واقبلوا حسن اعتزال، وراعوا أبي الجميل أخذك ساري، يمد إليكم يمد إليكم كف افتقاري، ودمع العين منهمل يسيل، دمع العين منهمل يسيل. أكون نزيلكم ويضام قلبي، وحاشا أن يضام لكم مزيد. تخاطبني الرؤيا فيكم جنون، فيكم
فيكم ذنوب يحجب حكمتي فيحجب حكمتي ويل السبيل ويل السبيل أشكر آيتي في الحب دوم في العشق دوم فقد كان مرارتها دليل إن يرضيكم فإن يرضيكم حاج سمير ترضي الله إن يرضيكم يا حضرة النبي ترضي الله فصبري أنا صبري أنا صبري يا لا في محبتك جميل قضيت بعزكم قضيت بعزكم أيام عمر لن أسلو لن أسلو وقد بقي القليل وقد بقي القليل زيادي أهل البيت. ايوه يا ريس. يقول الحبيب المصطفى عن اهل البيت: اهل البيت كسفينة نوح من ركب السفينة نجا ومن تعلق بها فاز. الشقاوي ايوه يا ريس. من الحاج سيد خادم اللي حضر ونورنا الخلقه وهمدها. حب اهل الارض الى اهل السماء. مولانا الامام الحسن. ايوه تامر على فين؟ ماشي يا حبيبي. حاج تامر الشيمه وده اللي متفاهم واخويا الحاج ابراهيم وابو رحمه والهوى حاج سيد الدحوري. مولانا الامام الحسين. وست النساء والرجال. الحاج عيد ابو حربه ابو عون الله السيدة زينب ومحمد وسيد والعريس عادل يا رب العالمين. بكم يا اهل العراق. يوم اخويا محمد الشرقاوي. يقتلون رجل جده رسول الله. وان شاء الله في مولد الابراوي 23 شيخ احمد بعزة. تدرون اي قتيل قتلتم. والحاج ممدوح شلبي والحب. واي جسد مزقتم. ام زينب وام محمود يا رب عوده. شفاعته يا اهل العراق. والحاج فراش يا رب عوده. امسك في اهل البيت. وعبد فرخه. شيخ محمود الجمل يا رب عوده. بيت ابو نور الدين الجعفر الطيار واولاد ابو نور الدين الجعفر الطيار سيدنا الرفاعي وجيشه صبحوا على سيدنا النبي اخويا الحاج سيد خضر اخويا الحاج سيد الحافي ست السيدة نفيسة والمحاسيب على ست الكل. والله منك لله اللي ما تصليش على حضرة النبي. صلى عليه.
صلي على حضرة النبي يا حبيبي. صاحب الفرع عم الشيخ عيد ابو مرسى. ستنا سيدة نفيسة. ستنا سيدة نفيسة كعبة العشاق باب المساكين. وخلي بالك من الاعتاب يا حبيبي. ست الكل ست ام محمود ربنا يديم عليها بخير. ستنا سيدة نفيسة اصحى للعجل اصحى للعمل. سيدي احمد الرفاعي وسيدي احمد البدوي وباشا العمارة سيدي علي البيومي. سيدي ابراهيم الجسوي ابا العينين. ايوه يا عم احمد عمدة الاولية وخدامينه. ستنا سيدة نفيسة وام الحنان واخويا وائل ومحمد والكسارين والاسمية وسيدي محمود الكردي ومحاسيبه والمعلم احمد محسن والمعلم محمود محسن وبيت ابو الليل وشارع الجمهورية شارع الادب. وان شاء الله 13/9 عند اخونا محمود الجمل وكلنا خدامين عنده. ولا كل من زاق الهوى عرف الهوى. ولا كل من شرب المهمدين. اللي بيحب على البيت يسيب لنا احمد شويه. سيدنا النبراوي 19 وانتهي يوم 25. بالحب مسكين ابو ولاء والحاج سعيد تجريد حضر ونورنا. على البيت عزت نعم بالحب مسكني والشوطانة مهجتي. الشوطانة مهجتي وبالود مسكني. الحاج حسين السيسي اللي بيحيي بيت الحرامي وابو مرسى. والقلب بيقول يا سيدنا الحسين سواكم حد مسكني. سيدنا الحسين يا بطل يا ابن الإمام يا حبيبي. جدك شفيع الورى في المؤمنين وحبيبي. يا ابن بنت النبي يا توحى للتوحيد. يا ست يا سيدة زينب مدد يا طهر حين. إني أحبك أنت. يا سيد يا سيد يا سيد يا سيد عشان انت محسوب عليها. انت محسوب على ست الكل ست السيدة زينب.
قول براحتك يا ابو ايمن وعيش مع الست. ان شاء الله 31/8 سيدي سعيد البحر الحاج ابراهيم كشري حاج عمر الديزي ان شاء الله 31/8 ليلة سيدي سعيد البحر عند اخوك الحاج ابراهيم كشري حاج عمر الديزل، والفتحة لاخويا الحاج ربيع حاج ابو حماده اللي بيصبحوا على سيدنا النبي وحضرة حضرة النبي، اخويا اباظه والحاجه زينب السمكريه ام ابو اسد. اني احبك انت ستي يا ستي يا ستي يا ستي. اذا كان بقديم ومنده على ست السيدة زينب قول يا رب اكبر بخاطري كرامة لست السيدة زينب. حالا يجيك الرضا يا شيخ احمد يا بعزة من عند اللي خلق الست السيدة زينب. مدد يا ست الكل. ابويا ابو اسد وابويا عبد الجليل ست عطيات المنايل وعمد المنايل، وعم الحاج عطا شاكر وحبايبه اللي حضروا منورون. والله وداد يا رب. يا بنت اكرم بيتي المنايل وعمدها وعم الحاج عطا الشاكر واولاده وابويا ابو اسد مدد يا ابو السباع. اني احبك انت عم الحاج محمود الاباني وبيباطل احمدي عم الشيخ سيد باطا واولاده والشيخ عمرو اللي حضروا منورين. يا بنت اكرم بيتي يا زهرة قد تسام سلكاوي في نور أطهر بيتك. نور عبد الحاج عطا. يا زهرة قد تسام يا حياة الروح في نور أطهر بيتك. يا بضعة من علي يا احمد عبد الغني والحب. وللبتول انتسبتي انا شيخ محمد في ظل طه نشأتي ومنه دهر ثويتي النور بالنور يسقى نعم يا أما زينب نعم المشيرة العظيمة الرئيسة ست السيدة زينب. النور بالنور يسقى نعم
رياتي والله زارع الحب زرعك طاب على عوده يا زارع الحب زرعك طاب على عوده وزارع الشر والله بكره لا يحصد وعوده. نعم عشان لما يريد ربنا يا ابو ايمن اليابسه بتخضر وانت بتزرع خير منين تلاقي شر. ازرع. نعم غذاء الجسم من ماء وخبز واما غذاء الروح النور والحب الغذاء فإياك تجري سكرا من حنظل الشيء يرجع في المزاج لأصله من ذاك عرب واللي ما داش التفاح ما بيعرفش طعمه يا ابو ايمن. فإياك تجني سكرا من حنظل شيء يرجع في المزاج لأصله ماما يا يما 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 ماما يما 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 ماما يا ست الكل يا زينب يا ست الكل يا زينب تدعف على الكل يا زينب يا ست الكل تدعف على الكل يا زينب يا ام عرض زي الفل ست الستات مشرفة الستات يا ست الستات مشرفة الستات املنا الكاسات املنا الكاسات اشرب من شراب الزاد خمرة ولقى الزاد يشرب اهل الزاد على بابك يا ست على بابك يما يا مكة والشبابات اللي خانة مع الخنا يصبح نديم معنوي يلغي بكل لغات يلغي بكل لغات يا ماما يا حنين يا زينب يا حنين يا زينب لكلك حنان يا زينب يا حنين يا لكلك حنان يا نبية المنبر ماما يا بنت الإيمان عالية المقام يم الحنان يم الحنان يا ماما يا محكمة علوية يا زينب يا محكمة علوية يا زينب إدارة وروحانية فرجت أولية نظرة وحن عليا يا ماما أنا يا ست الكل أنا يا ست الكل بنظرة حنان حنية ده أنا قلبي بيك انشغل والعقل راح مني أنا قلبي بيك انشغل والعقل راح مني يا لهوي مالي قلبي لغيرك أخلعه مني ونعابة العين أقلع مني نعابة العين أقلع مني أمانة
يا تاجي الخمر أمانة جاب الأمر بالأمر صب الكاس وناولني بديني حللتها الشرع نولني يا زينب دي مش عصر من العنب ولا عصير تفاح دي قبضة من نور محمد سب قبضة من نور محمد صب وناول يا ست النساء وست الرجال يا ست النساء وست الرجال محكم لأهل الحب وكعبة لأهل الحال من يوم سلكك لمس خلى حالي حال لتنظري له نظرة يسكن الخلوة بدري يا يبات في حالاتي يا ولا بمد الهوى جمال ابو سريع بلاد الشخية يا وسع جرح علي يا زين حملت نوم بلاد يا زين الناس طارت رجيل انا لسه حالي حال اروح لي من وشتي لله وانت محكمة الاحوال لله قال الداعي الامور تجري في اعناتها ولا تبيتان الا خالي البال ما بين طرفة عيني ما بين طرفة عيني وانتباهتها يمثل الله من حال من حال لحال بنتي يا بنتي يا بنتي بنتي يا بنتي يا بنتي يما يا زينب يا ست يا عقلة ومعقلة يا زين لا واليا بعقلة يا زين عرفاني الحب وبدع استهبال البعد عنك خطير يا زين امي بيك حلال قالت تعال حيك حي زينب انت بختك مال اوصل اللي انقطع يا زين وصل اللي انقطع ونعدل اللي مات نظرة منا لعاشر تبلغ الآن اخويا الحاج ابراهيم كشري الفتح على عبد الحق محمود عواد مسترد ومدها سي عبد الحميد حاج محمد محمود عواد شريف باشا عواد الله يحفظه اللي بيصبحوا على صاحب الفرح حضرتك رسول الله بابا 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 ابو صلاح مالك يا ابو الولايه نور يا غالي حاج ابراهيم حاج ابراهيم كشري حاج عمر الكوزي حاج الله وان شاء الله ورا 30 سيدي سيد البحر الحاج احمد عبد الغني الجاري ان شاء الله الاثنين والثلاث والاربع والخميس بسيدنا السيد وان شاء الله يوم الثلاث بخدمة اولاد عم ابو قاسم بالمنايم
سيجر، ويوم الاثنين اخوه الشيخ سيد صابر، الاربعاء والخميس عم ابو المعاطي. دوام اليمين احباب. اقبلت والشعر اسعى اليك لما شرت. فالحاج عيد ابو جمعه الليله الجايه ان شاء الله. لأملا لو شدوا يعلو ويعلو به اليوم صوتي. يا بنتي بنت حبيب وسيدي يا ستي، أنا على بابك أرجو فضلا فهل منحتي. استقبلي كريمة خذي مني إلى حيث كنت، وفي الحماية خلي يا عز ما قد حميت. بعد استراحة شوية فيه وصلة تانية جاية، بعد استراحة شوية فيه طبقة تانية جاية. قلت استراحة ازاي؟ طب قهوة ولا شاي؟ قول لي استراحة ازاي؟ قهوة ولا شاي؟ أنا شاي الجليل شاي سيد صوان، ربنا يصلح حالنا وحالنا. مدد سيدي يا رسول الله المدد. سيدنا النبراوي ابتداءه 19 وانتهاءه 25، السبت والحد